السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله راكم ملاح، ان شاء الله راكم غاية. Alors اليوم بغيت répondre على les questions اللي راهم يتعاودوا بزاف concernant le diabète et le ramadan، est-ce que نصومو ولا non؟ تبعوا معايا. Alors نبدو بال premier point اللي هو que ربي قالنا ولا تلقوا بانفسكم الى التهلكة لا يكلف الله نفسا الا وسعها، وربي عطانا رخصه puisque pour un diabétique c'est pas facile باش يصوم، c'est très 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 difficile. ولو كان كاع يصوم وما يعرفش الاجراءات اللي يديرهم راح يتضرر بالبزاف، يتضرر على المدى الطويل ولا يتضرر تمتم. سما كما نقولوا بنادم ما يوصلش روحه للحاجة négative ولا يوصل حتى يضر روحه. اللي ما عندهاش القدرة باش يصوم ولا ما عندهاش ال capacité باش يصوم ولا ما يعرفش يدير باش يصوم ما يصومش. وهاد la vidéo انا راح ن partager معكم ma expérience وكيفاه نصوميتو باش كيما يقول لك تدو idée en cas où واحد عنده capacité وما عرفش شي يدير ولا باش يصوم يتبع هاد la vidéo. Alors انا بدلت البلاصة parce que كي بديت نصور في السطح بدات تصب النو et tout، alors ما نجمش نصور، هاني عاود دخلت la chambre. Mais normalement même هكا راح تكون la qualité مليحة وراح تشوفوني غاية، normalement غادي هاكا تسمعوني bien على السطح parce que الحس تاع الريح et tout. Alors le deuxième point هو l'expérience. Bon انا ملي كان عندي 10 حكمني diabète، كي كان عندي 10 حكمني diabète à l'âge de 17 عاد بديت ن essayer نصوم، تسمى ما كنتش نصوم قبل. À l'âge de 17 بديت ن essayer نصوم quelques jours، كي وصلت 20 شغل في هذيك 3 اللي كنت ن essayer ça y est بديت نقدر شوية le programme. كي وصلت 20 ça y est بديت ن essayer نصوم رمضان complet، كنت نصوم 25 jours 26 jours 28 jours، كنت في هاد الجوية الدور. Mais bon نجمو نقولو رمضان complet parce que كاين des cas des fois الغالب، des fois تمرض، des fois la grippe عفسه، تما ما عندكش كي دير. درك ولات عندي expérience، نعرف الاجراءات اللي نديرهم، نعرف شنو ندير، نعرف كيفاه نتعامل مع la glycémie تاعي، شحال ندير les doses d'insuline، كيما يقول لك مريقل l'alimentation تاعي. ال batterie طاحت، alors راني chargé تها واحد 45 minutes عاود وليت. ان شاء الله la vidéo هادي تكمل. Ça y est بديت ن dégoûter نقول بالك ما راش كاتبت لي نصور فيديو اليوم، mais bon نكملو. قلت لكم alors مع الوقت ولا عندي l'expérience، وهاد l'expérience شغل عاونتني نعرف شحال ندير dose d'insuline، كل situation كيفاه نتعامل معاها، كي نتلاقى la glycémie هاوده شنو ندير، كي نتلاقى la glycémie طالعه شنو ندير. Les raisons اللي خلوني نصوم رمضان que شغل رمضان انا نحسه يعاونني باش ن équilibrer la glycémie تاعي، puisque la majorité du temps الحمد لله ماشي كيما ال passé، mais كنت في ال passé كان بزاف بزاف في ال hyper، كنت نتلاقى غير hyper، c'est rare وين نتلاقاه في ال hypo. دروك الحمد لله راني ن équilibrer، كي يطلع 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 حتى 2 غرام virgule 50 ال maximum 3 زمان، لكن يطلع لي حتى 6 غرام ولا plus. كنت في la zone de danger زعما كنت grave، mais دروك الحمد لله. وكما قلت لكم انا شغل هذا رمضان شغل نستخدمه كحاجة كما يقول لك اللي تنفعني، c'est pour ça راني صوم. حاجة واحدة اخرى que le sport عاوني بزاف، c'est pour ça عندي la capacité باش نصوم. Le sport عاوني من ال côté alimentaire ومن ال côté physique. Par exemple la résistance تاعي زادت. Par exemple لو كان نولو غي 4 ولا 5 للرول ما كنتش نستحمل كيما راني نستحمل دروك. دروك normal عادي راني نصوم، وكيما راكم تشوفوا دروك déjà باش نوريكم الساعة هاي راها 5:45، باقيش بزاف على اذان، باقي واحد ساعة ونص ولا. راني normal، راني عادي صايم، ما راني مغبون، ما راني كيما يقول لك فشلان ما والو. سما sport عاوني تاني في هذا ال côté تاع شغل résistance، وال corps تاعي renforcé، وشغل نولي plus fort ونستحمل plus endurer plus. هذه هي. ثالثا نهضروا على ال programme تاعي pendant le ramadan. Bon في السحور نبداو بالسحور. السحور ن essayer ناكل حاجة اللي فيها شوية carbs، فيها les fibres، par exemple كيما les flocons d'avoine مع شوية حليب هكا كيما يقول لك تقعد لي à la longue durée، شغل هذه تعطيني l'énergie à la longue durée، ما غاديش كيما نقولوا من بعد نفشل ولا عفسه ولا. Bien sûr مع ال équilibrage تاع la glycémie. موراها ندير lentilles. Lentilles كنت ندير كنت ندير à 12، ça veut dire 12 تاع الليل ولا 2 تاع الليل، كي نبغي نرقد ندير lentilles، ندير 20 حتى 22 le maximum. دروك في السحور وليت ندير 24. C'est pour ça شغل كيما يقولك باش نوجد للصباح، باش من بعد ما يطلعليش السكر. كي نوض الصباح اول حاجة نديرها كي نشوف la glycémie تاعي، est-ce que راها طالعه ولا راها هاوده. اذا راها هاوده و par exemple راها تحت 1 غرام، تما غادي ناكل، parce que على بالك غادي يطيح لي، c'est bon باينة هذه. اذا زعما كيما نقولوا تلاقيتها تحت 1 gramme، mais اذا نوض وتلاقيتها par exemple حنا نقولوا 2 غرام، نقولوا سيدي حتى 3 غرام، راح ندير دوزه صغيره. Par exemple انا الصباح موالف هذه في الفطار، في الصباح ندير 16 unités، نقولوا 16 unités. كي غادي نوض الصباح باش ندير 16 ولا puisque تلاقيتها 3 غرام، لا، puisque ما غاديش ناكل من بعد، سما ندير unité واحدة ولا deux unités، deux unités le maximum. وهذه شو كيما يقول لك تنطبق عليا انا برك، ماشي زعما نقول لك هاك صافي دير انت دير هاك، لا. وهذه دوك نفهمها لكم. نكملوا، après 2 heures نعاود نعاير نشوف la glycémie تاعي، est-ce que راها تهود ولا راها تزيد تطلع ولا ça y est حبست عند هذيك 2 غرام ولا مانيش عارف. Par exemple اذا la glycémie تاعي راها ماشي وتزيد تطلع، سما درت deux unités، après 2 heures عيطت عاود راها تزيد تطلع، طلعت ب 1 غرام ولا 0.50 ولا، نعاود ندير unité واحدة اخرى. Mais كيما اليوم الصباح، ال cas تاع اليوم الصباح تلاقيته 3 غرام 20، درت deux unités، après 2 heures عاود عيرت تلاقيته 2 غرام 60، ما راه ماشي يهود. لو كان نعاود نعاير دروك غادي، لو كان نعاير نعاود نوريكم، لو كان نعاود نعاير دروك على بالي غادي يكون زيد هود، مع راني صايم راه غادي يهود غير بشويه. Même انا ما خصنيش هذيك تاع ندير deux unités ولا huit unités يطيح لي السكر direct نمشي، انا ماذا بيا يبقى يهود غير بشوية قد ما يوصلني حتى المغرب. C'est pour ça قلت لكم affaire تاع ولف expérience، تقدر بال rythme تاعك، تقدر ب le programme alimentaire تاعك مع l'équilibrage تاع l'insuline، les doses d'insuline et la glycémie تاعك. Bon، pour la prochaine dose d'insuline اللي هي تاع كيما يقول لك تاع المغرب، راح ندير شحال انا مداري ندير في العشاء 20، وهي presque راه في وقت العشاء، سما نعاود ندير 20 وناكل، bien sûr ناكل normal. موراها après كيما يقول لك الوقت exact مع 11 après صلاة التراويح، 11 10h30 après صلاة التراويح، نعاود نعيط نشوف la glycémie تاعي، est-ce que راها طالعه ولا هذا. سما رمضان غادي يليق لكم تكونسونطرو بزاف على la glycémie و la dose d'insuline. هذا هو الصح، هذا هو الصح pour un diabétique. هادو زوج صوالح، موراها تجي l'alimentation، موراها تجي l'activité تاعك. Alors كيما قلت لكم في الفطور ندير la dose تاعي normal، ندير 20 unités ولا 18 unités، نفطر، مور 3 heures ولا 4 heures نعاود نعاير نشوف la glycémie تاعي باش نديسيدي est-ce que غادي نزيد une autre dose، parce que même فيها اذا ترينيت فيها ال repas تاع ما قبل l'entraînement، ال repas تاع après l'entraînement، سما capable يعاود يطلع، سما فيها une petite dose. Sinon اذا كان la glycémie تاعي équilibrée ولا ما راهاش طالعه ولا حاطه، ما غاديش كاع ندير الانسولين، باينه، c'est normal، c'est logique، هذه باينه. الحاجة التالية que حنايا كيما يقول لك بني ادم شغل كل واحد وكيفاه، ما راناش كاع في la même condition، في la même situation، كيما يقول لك ما عندناش le même poids، ما عندناش la même génétique، ما عندناش la même sensibilité d'insuline. Alors il faut savoir que nous sommes différents، ça veut dire انا وانتي ولا انا وانت ما راناش كيف كيف. وهاد السؤال اللي راني نقوله لكم غير باش تدو idée، بارطاجي معاكم شنو نعرف وش راني مسيي على روحي هكا، باش نتوما ما توقعوش في الخطا، ولا واحد par exemple يدير دوزا كبيرة تاع انسولين يبغي يصوم ولا شوف، باش ما ترموش انفسكم الى التهلكه. انا راني سابقكم، راني مسيي، راني بارطاجي معاكم، وباش ما تغلطوش غلطه واحدة اخرى في ال futur. شغل كيما يقول لك des informations de base d'expérience، يعني شغل كيما يقول لك انا قاعد بال rythme تاعي، كل واحد كيما قلت لكم les conditions تاعه، كل واحد وال rythme تاعه، كل واحد شحال مداري يدير الانسولين. Par exemple نجيبو انا اللي مداري ندير الصباح، هذه نهضروا في الايام normal، مداري ندير الصباح 16 unités وندير Novorapid 3 fois وعندي خضرة Lantus. ما تكومبارينيش انا بواحد يدير الانسولين deux fois ويدير par exemple 12 unités، 12 unités، ما راناش كيف كيف. هو السكر تاعه راه mieux على نتاعي، تاعي راه طالع par rapport ليه هو، c'est pour ça هو يدير 12 12 و la sensibilité d'insuline عنده بالك راها مليحة خير من تاعي. Alors l'équipe، وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. راح نيسي نزيد لكم des autres vidéos la prochaine fois، بالك غادي ندير لكم على ال sujet اللي يجي après le diabète، اللي هو perte de poids ولا perte de gras et la prise de masse durant le mois de Ramadan. Alors راح نيسي ندير لكم في فيديو واحدة الا كتب ربي ان شاء الله. اذا عندكم كاش question خلوها لي في commentaire، نيسي ندير لكم فيديو عليها، ريبوندي عليها هكا بعد la vidéo كاع. تستفادوا خطره واحدة خير ما نجاوب على كل واحد وحده في story ولا après 24 heures تروح. وهذه هي، ان شاء الله l'équipe تكون عجبتكم l'idée، عجبكم concept وعجبكم هاد les informations. اللي عندها اي حاجة يكتبها لي في commentaire. كثروا لنا les j'aime، كثروا لنا les partages، surtout الانستغرام راه حازل لي في هذيك 16K راها مديرونجتني خوتي. انا باغي نوصلها 20K، وصلوها لي 20K، دبروا راسكم. كل واحد راه يشوف la vidéo partager. اللي ما عندهش بزاف les abonnés يزيد لك واحد يعرفه وعنده page كبيرة ولا زيفتوها على les pages. دبروا راسكم، انا ما حاولش نفهم، دبروا راسكم. المهم وصلوها لي 20K، 20K. هذه هي l'équipe، ان شاء الله ما نكونش صمت عليكم. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، اي سلام.